مفيش عروسه 75 يوم هتعمل في نفسها كده. احنا في ما بيننا حب، بس مفيش ما بيننا ولا موده ولا رحمه. هنا على النبي معانا مشكله بتتكرر كتير قوي اليومين دول. المشكله دي حصلت في اسكندريه. العروسه متجوزه لها 75 يوم بالعدد. العروسه شغاله كوافيره. طبعا انتوا عارفين الناس دي اهلها عمالين يتسلفوا من هنا ومن هنا عشان يجهزوها، وفعلا جهزوها وجي يوم الفرح. خناقات قبل كده بين اهل العريس وبين اهل العروسه، بس الموضوع مش واضح. وضح يوم الفرح رايحين يجيبوا العروسه من الكوافير. العروسه نادت على اختها عشان تركب معاها في العربيه. العريس نادى على اخته عشان تركب معاهم في العربيه. يبقى في اتنين كده هيركبوا في العربيه قدام. اخت العروسه ما عجبهاش الوضع، قالت العربيه قدام مش هياخدنا الكرسي اللي قدام، فمشي. اخت العريس تركب وهي ساكته؟ لا، ردت على اخت العروسه وقالت لها غوري في 60 داهيه. اخت العروسه زعلت وردت عليها ازاي اغور، وحصلت خناقه خفيفه او مشاده كلاميه بين اخت العريس واخت العروس على مين هيركب العربيه مع العروسه. وراحوا القاعه، اهل العروسه راحوا القاعه واهل العريس راحوا القاعه. وصلت العروسه، العريس يهدى؟ لا، ما يهداش، ده هو واخدها عن حب وضامنها ان هي مش هتقول له لا على اي حاجه. فبيسيب العروسه قاعده في الكوشه وبيطلع ينادي على ام العروسه واختها، يتخانق معاهم بره القاعه، يتهجم عليها ويضربها، ويرجع يقعد تاني. والليله تعدي، تيجي على اخر الليل اهل العروسه مامتها واختها يقولوا هنعمل فيك محضر. العروسه بدل ما تتدخل وتحاول تهدي الامور وتفهم العريس ان دول اهلها وتعبوا معاها وحاولوا يجهزوها باحسن حاجه على قد امكانياتهم، لا، قالت له ايه هم لو راحوا عملوا فيك محضر في الاسم انا هروح اشهد معاه. قله الاصل، عروسه عندها قله اصل، مش فارق معاها حد، المهم معاها حبيب القلب. ويتصل باهله يقول لها البت من كتر الضرب قطعت النفس، والله ما حد بص في وشي ولا تف في وشي. يوم ما وقعت حد يجي ورايا منهم، ده هم ولا اتصلوا ولا اطمنوا عليا، ده انا كنت كلبه في حياتهم ورحت. نتيجه الخناقه دي والمشكله ديت اهل العروسه مش ودولها الصباحيه ولا ودولها العشاء بتاعها. ما هو عمل معاهم مشكله وضرب اختها، هيودي لهم عشاء ازاي؟ قالوا لك يلا كده بركه يا جامع، احنا كده لا مودين عشاء ولا مودين صباحيه ولا مودين حاجه في اسبوع الفرح، ومش ودوا للعروسه حاجه وما ودوش للعروسه اي اكل. المهم ابتدت الناس تتدخل بين اهل العروسه والعريس، الامور هديت. العريس والعروسه راحوا قضوا اسبوع في مطروح. العروسه وهي جايه بتتصل على مامتها بتقول لها اجيب لك حاجه معايا، قالت لها هات لنا لب. انت الناس وهي جايه من مطروح بتجيب لب من مقله نصره، مع ان لبها عادي بس سبحانك يا رب ارزاق. فمين اللي عرفت بقى ان العريس جاب لحماته لب من مطروح؟ ام العريس. ازاي يجيب لحماته لب؟ ده هي مش جابت له لا فطار ولا جابت له عشاء ولا جابت له حاجه في اسبوع الفرح، مع ان هو اللي شاتمهم وضاربهم. واتخانقت مع ابنها. الزوج والزوجة أو العريس والعروسة ما هم هيعتبروا عرسان 75 يوم جواز بس، لحديت ما نيجي يوم افتتاح المتحف المصري الكبير يوم السبت. العريس واخد أجازة أو هو الزوج واخد أجازة وقعد في البيت. العروسة عارفين إن هو كوافيرة، جات ليها مرات خالي العريس عملت لها المكياج بتاعها، مكيجتها. العروسة اللي هي الزوجة حست التعب ومغص، والعريس عشان متجوزين عن حب بقى وعصافير قال لها انا هقوم اغسل لك المواعين بدالك. هنغسل المواعين وهم متفقين بعد غسيل المواعين هيروحوا فين؟ لأم الزوج او ام العريس يزوروها. بعد ما خلص المواعين العروسة بتقول له يلا عشان نروح لوالدتك نزورها. قال لها لا انا مش مكسل مانيش رايح. يلا نروح نزورها هتزعل. قال لها لا انا هأجز النهارده مش رايحين. ام العريس اللي هي ام الزوج ام العريس تتصل بالعريس اللي هو الزوج، انت ما جيتش ليه؟ قال لها ما قدرتش اجي. قالت له انت ما قدرتش تيجي ولا هي بتكرهك في اهلك وانا مش مسامحاها؟
وهي بتعمل مشاكل، وهي لها يومين مش اتصلت باختك. كأن المفروض على مرات الأخ تتصل بأخت الزوج كل يومين. أنا أعرف تقاليد اللي لازم تتصل إجباري على الزوجة إن هي تتصل بأخت جوزها. لا، يومين الظلمة ما اتصلتش بأخت جوزها، مع إن عادي يعني هي مش مفروض عليها تتصل كل يومين، يعني اتصلت مرة كل شهر وكل أسبوعين حسب الظروف، يعني مش هو عقد. فهي الزوجة اللي هي العروسة اللي كانت عندها استعداد تبيع أهلها عشانه، واللي قالت له روح اكتب لو عملوا فيك محاضرة هشهد معاك، هي واخداه عن حب، مش تسمع وتسكت عشان الدنيا مش تولع في بعضها والمشاكل تقوم وتبقى بنت عاقلة كده راسية. لا، انا مش مسامحة اللي يغلط فيا، انا مش مسامحة اللي يجيب سيرتي، انا مش مسامحة. وفضلت تسخن راح قايم قلع جايب الحزام ونزل فيها ضرب. حبايب بقى، وانتوا عارفين الحب بقى، واللي بيتجوزوا عن حب دول لازم ياكلوا علق. ابتدى يضرب فيها وابتدى يكسر في الانتيكات اللي في الشقة. قالت له اضربني كسرني بس اوعى تكسر الانتيكات اللي في الشقة. ما هي شقيانة فيهم، شغالة كوافيرة وشارية في حاجات شاريها بتعبها، عارفة قيمتها. يسكت؟ لا، فضل يكسر. قالت له هطلع ارمي نفسي من البلكونة. جاب سكينة المطبخ وهي واقفة على كرسي في البلكونة، هما ساكنين دور اول. قالت له لو انت جيت ناحيتي هرمي نفسي من البلكونة. قال لها لا، وترمي نفسك ليه؟ وراح زائقها موقعها. حب يا جماعة، حب. طبعا اما وقعت واحد من الجيران قال لا، خدها عنده واتصلوا على اهلها، جم خدوها. الحاجة الغريبة ان واحد من قرايب الزوج طالع بيقول ان هي اللي رمت نفسها، واهلها جم بعد ساعة ببلطجية خدوا العفش. وايه اللي بيحصل؟ يعني هي يعني مثلا واحدة ابنها اتجوز، الله يسهله ويعمر بيته، ليه تعمل مشاكل؟ مش ضروري تكلم اخته كل شوية. وبعدين بالنسبة للزوجة العروسة، طب انت يا حبيبتي هي بتتكلم هو وابنها، انت مالك؟ اعملي نفسك مش سامعة. انت مش عارفة ان الحياة الزوجية بتمشي بالمغافلة؟ غفلي وطنشي، اهدي. وبعدين ده انت واحدة فكرتي تبيعي اهلك، يعني انت ما عندكيش مبدأ، ما فيش حد عزيز عليكي. اهو اللي كنتي بتحبيه وعامله مشاكل مع اهلك عشانه وقلت له هروح اشهد معاك، لا وتقول لك ايه؟ خلاها تتصل تشتم اهلها. مسكني، خلاني شتمت اهلي. نسمع كده نقول ورحت قلت لامي وتقول لك ايه؟ انا حقك عليا، انا هاجي ابوس ايدك وابوس رجلك انت وابويا. ده يوم الواقعه قبل ما يعني خلاها تتصل تشتم اهلها. يعني انت كنت مستبيعة اللي بيقول لك عليه بتعمليه. يعني 75 يوم جواز كانت عكنانة على اهلك وعندك استعداد تبيعيهم. اصبري، بدل انت عندك استعداد تبيعيهم تغفلي عن موضوع حماتك. وبعدين الزوج ايه الاجرام دي؟ المفروض ان هي سابت اهلها وبعت الدنيا كلها عشان خاطرك، انت تتطاول عليها ليه؟ تضربها ليه؟ مش حرام عليك؟ راح قايم عليا خانقني بالطرحه وفضل بالاقلام على وشي، فضلت ابوس ايده احزقني من البلكونه. الرجاله اللي بتضرب الستات دي قال استوصيكم بالنساء خيرا. هي امانه في بيتك، حافظ عليها، مش مريحاك خد وديها لاهلها واخلص. لكن تضربها ليه؟ افرض ماتت في ايديك هتبقى انت فين؟ تبقى انت في السجن وهتاخد اعدام. فيعني المفروض الاهالي يتدخلوا في حدود الدين، مش واحدة مجوزة ابنها عشان تخرب عليه بعد كده. والمفروض البنت اما تطلع يبقى عندها ولاء لاهلها شوية. واحد اعتبر انها قاعدة بتحبه سنتين ولا حاجة، تبيع اهلها لهم 23 سنة بربوا فيها. اخته خلتني واقعة وبشرب دم وبموت، وتقول لي اهلك ايه؟ اهلك اللي ما جابولكيش اكل.